تاعنا l'hôtel كريم، ما كان حتى واحد. هذا هو l'hôtel تاع حداد، هو l'hôtel تاع الشعب. يعني واحد هنا بطل normal، والله بطل ادخل معنا في الشيء والله. هذا هو l'hôtel تاع حداد. تكسر خويا كريم في l'hôtel تاعك، تكسر خويا. تداول الجزائريون على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك فيديو لجزائري مغترب في إسبانيا وهو يتجول في فندق فاخر جدا في إسبانيا، والذي يمتلكه على حسب مصور الفيديو الجزائري المقرب من الحكومة الجزائرية علي حداد. Même style. وكان الجزائري مرتديا بدلة المنتخب الوطني ويتجول في الفندق الفخم جدا وهو يقول: هذا الفندق ملك للجزائريين، هذا الفندق تاعنا. Hola, buenas tardes. Partido no pasa nada, ¿no? Pasa, no pasa nada, ¿no? Gracias. الريحة ريحة حداد هذه، وديرها انا ما هنا كان يقولوا ما نديرهاش انا. واحد يدير هو الريحة تاع الجزائر هذه نسالوا فيها كاع. الريحة الكلب انا باقي حداد. لا نزيد نروحو ندخلو من الداخل كريم، فيزيتيو نروحو الداخل تاعنا هذا l'hôtel خويا نسالو فيه. على بالي. وفي نفس السياق كتب موقع قناة البلاد أنه تم منع 11 طائرة من الإقلاع بمطارات الجزائر نحو الخارج، وهذا في وقت سابق من نهار يوم الخميس، وأنه تم منع أكثر من 100 شخصية سياسية ورجال أعمال من السفر إلى خارج الوطن. تم في إجراء جديد واحترازي منع إقلاع 11 طائرة خاصة من مطارات الجزائر نحو الخارج. وبحسب مصدر البلاد فإن الطائرات الخاصة التي تم منعها من الإقلاع تعود لرجال أعمال وشخصيات معروفة. هذه كان ما ندخل داخل طائرة صاروخ كان فيزيتيو راهو الداخل تاعنا هذا l'hôtel خويا نسالو فيه. يدونا عندنا احنا الحكومة تاع الجزائر. لا على بالي، لا شفتو. انا نقول هذا ما خدت من واحد خدم سبحان الله. ها هو اوتيل فلوريدا تاع حداد. نعم. تاع الشعب. اكل نعم. يا غرام الشعب. عندي عجبتني غادي ندير الضبط صاحبي. ما هو fort. Normal نوصل منهم. عندي تاعنا. ما على باليش خويا، انا على بالي ندير كل شيء. قسما بالله فينا نظام هكذا. هذه كان ما ندخل داخل طائرة صاروخ. كان. هذا هو l'hôtel تاع حداد، غرافي كل شيء، وغرافي ميرابال، غرافي باراد، غرافي الشعب تاع الجزائر. هذا هو ان شاء الله، هذا تاع الشعب تاع الجزائر. كان نروحو نديرو طلة من هيك. عملنا غرافي منه. ها هو غرام الشعب. دابا الحركي والحركة. ها هو البيرو هنا. بيرو. Hola. ها هو اللي Sí. Ah, gracias. وانت مريح في البيرو. ما هم ليك كاين تراسة، كاين تراسة. والله كاين تراسة، كاين تراسة. مور restaurant. هذا هضرنا فيه بزاف، هذا اوتيل فلوريدا. تاعنا. هذا قدام الحكومة. شنو والله هذا قاعد يشوف فينا. اسمع كيف. انا كل شيء. طلع ورينا منا. هيك. هو غير ما طلعش كان ما. واش ما طلعش؟ ما هو التراسة. ورينا. ها ياك مخدوم. غرام الشعب. هذا هو اوتيل. اللي كيبيعوا فيه السيكان لوخو. ياك. ماركة هذا مش عارف غوتشي ولا ما على باليش. ياك كيبيعوا فيه السيكان لوخو تاع كرا. انا قاعد نشوف فيها شتا. ما تو انا على بالي، على بالي يا سمعنا. قرابين الوجه حكمتهم. اسمع كان نروحوا دوكا تيراسا، كاين تيراسا نجوزو أربعة بقولوا هذا تاعنا l'hôtel. تاعنا normal ما كاش مشكل. شوف منا normalement هاي تيراسا دخلوا. هذا هو اوتيل فلوريدا تاع حداد تاع دراهم. كلها تشيكلي خويا تاعنا تاع بلادنا. normal. تاع بلادنا خويا. ضرب حبه. او عطيني حبه ليا خويا. حبه خويا تستاهل. يعطيك الصحة gracias. هاوليك مامو فيه طلة مليكة. هذا هو اوتيل فلوريدا اللي كان باقي كيفاش عليه الدقيقة. ايه بيع. Hola, hola. Está cerrado esto. Lo siento. Sí, ya vale. Ahí en el restaurante hay terraza, podemos para ver la Pues visita. no, Sí. eso está abierto. A ver, para hacemos un foto ahí. Vale, claro, la habitación, por favor. ¿Qué habitación tiene? La habitación. Estamos mirando para, venimos para alquilar, mañana o pasado. ¿Para alquilar? Sí. Vale, pero ahora mismo es solo para huéspedes. Sí, claro. No, rápido, rápido. Si quieres tomar algo es dentro. Sí. Vale, muchas Pero gracias. tenemos solo para ver la. Está cerrado ahora mismo. Ah, está cerrado. No podemos por ahí. Eso Vale. está solo por eso mismo. Gracias, gracias. واش كان؟ C'est bon. كلينا الحلوة تاعنا. زيد خويا دير باطل. الريحة نسال فيها خويا الهضرة من الشعب. بصحتك خويا بصحتك. الريحة الماركة ديالي انا نقول وحنا ما والو. شوف. المهم هذا هو اوتيل فلوريدا راني حاط لكم. دوكا نقولوا له بلي هذا تاع وليد بلادنا الخونا اللي جا هضر معنا. نقول له والله ما نحلبهمش. المهم راه خارجه. هذا هو اوتيل فلوريدا فيهم اللي.